أيقتل رسول الإسلام وأنا حي؟ غدا ستعلم أوروبا عاقبة أمرها. جيوش جرارة تزحف من أجل مسلم واحد، في زمان كانت أقدام المسلمين فيه ثقيلة، وهيبة الفرد من هيبة الجماعة، فسحقت أرتال الصليبيين وفتحت أقوى الحصون لرد هيبة الإسلام والمسلمين وكسر راية الشرك والمشركين. فسحقوا إمبراطورية المجر العريقة بقيادة الغازي سليمان القانوني، وخضعت رقاب الأوروبيين للمسلمين لأكثر من 3 قرون. فتح بلجران. لكن في البداية لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للنهاية، لأن تفاعل القناة أصبح ضعيفا للغاية، فبدعمكم نقوى ونستمر بإذن الله. 48 سنة قضاها السلطان سليمان القانوني على قمة السلطة في دولة الخلافة العثمانية، بلغ خلالها قمة درجات القوة والسلطان. وقال عنه المؤرخ الألماني هالمر: كان هذا السلطان أشد خطرا علينا من صلاح الدين الأيوبي. وخلال حكمه اتسعت أرجاء الإمبراطورية الإسلامية بشكل لم يحدث من قبل، وبسطت سلطانها على كثير من دول العالم في قاراته ال3، وامتدت هيبتها فشملت العالم كله، وأصبحت سيدة العالم يخطب ودها الدول والممالك، وكانت القوة العظمى في زمان السلطان سليمان، وارتقت فيها النظم والقوانين التي تسير الحياة في دقة ونظام دون أن تخالف أحكام الشريعة الإسلامية، والتي حرص آل عثمان على احترامها والالتزام بها، وارتقت فيها الفنون والآداب، وازدهرت العمارة والبناء. فهل كانت بداية حكم السلطان سليمان بنفس القوة التي دونها التاريخ كمجمل عن حياته؟ تبدأ أحداث المعركة مع تولي سليمان القانوني الحكم، وهو شاب ذو 26 سنة بعد وفاة أبيه السلطان سليم الأول، وكانت الفتن والصراعات منتشرة داخل العاصمة، والتمردات والثورات في خارجها، مثل تمرد جنبرد الغزالي في الشام وتمرد أحمد باشا الخائن في مصر. وكان أول شيء فعله السلطان العثماني أنه ثبت أركان حكمه، وأرسل حملة للقضاء على التمرد والفتن في بلاد الشام، وأرسل بعدها الرسل لملوك أوروبا يخبرهم بتوليه الخلافة بعد والده، ويأمرهم بدفع الجزية المقررة مثلما كان يحدث في عهد والده سليم الأول. وكان من ضمن الرسل بهرام جاوش المبعوث الشخصي للسلطان العثماني إلى مملكة المجر، والذي ذهب ليجدد المعاهدات ويستلم أموال الجزية السنوية. وحين دخل بهرام جاوش على ملك المجر لويس الثاني، والذي كان أخذ قرارا برفض تسليم الجزية ظنا منه أن الخليفة الشاب سلطان ضعيف، وبإشارة من لويس يتم خيانة العهد، وانقض حراس الملك على الرسول الأعزل وقاموا بقطع رأسه. وحين وصلت الأخبار لقصر السلطان العثماني، وافد الصدر الأعظم بيير محمد باشا بالأخبار على السلطان، والتي كان أولها القضاء على التمرد في بلاد الشام، وقدم له رأس الخائن جنبرد الغزالي. وأما الخبر الثاني فوقف بيير محمد باشا حزينا ولم يستطع الكلام، فأمره السلطان أن يتكلم على الفور، فقال أن الأخبار وصلت من المجر بأن الملك لويس الثاني قطع رأس بهرام جاوش. صدم السلطان سليمان واستشاط غضبه وانتفض قائما، وقال جملته الشهيرة التي خلدها التاريخ: أيقتل رسول الإسلام وأنا حي؟ غدا ستعلم أوروبا عاقبة أمرها. وبدأ السلطان بالتجهيز والتخطيط لمعركة تكسر شوكة المجر، وأرسل الوفود للجزيرة العربية لشراء 30,000 جمل، والتي كانت مهمتها نقل المؤن والذخائر، وقام بشراء 10,000 عربة لنقل الشعير والطحين. ولك أن تتخيل من التجهيزات حجم الجيش العثماني، والذي وصلت أعداده في بعض المصادر إلى 250,000 جندي.
واستشار السلطان قادة والوزراء على وجهة الجيش، فكان هناك رأيان. الأول هو السير إلى بودين عاصمة المجر، والتي حدثت فيها واقعة قتل السفير، لكن هذا كان يعتبر رأيا غير واقعي. وأما الرأي الثاني هو الاتجاه لأقوى قلعة في أوروبا، قلعة بلجراد، بوابة أوروبا الوسطى وحصن المسيحية المنيع. تظهر أهمية الموقع الذي تقوم عليه بلجراد في القرن العاشر الهجري في ذروة الحرب بين الدولة العثمانية والمجر، والتي أنعشت الروح الصليبية في أوروبا من جديد خلال هذا القرن. وكانت بلجراد القلعة الحدودية للمجر، فأصبحت رمزا يعني الكثير لكل دول أوروبا في حال صموده أو سقوطه. فيكفيك أن تعرف أن الدولة العثمانية التي هزمت البيزنطيين والصرب والبلغار وسيطروا على كل شرق أوروبا فشلوا أن يكملوا فتوحاتهم بسبب المجر، وتحديدا قلعة بلجراد الحصينة، والتي حوصرت 3 مرات وباءوا جميعا بالفشل. وكان أولهم على يد السلطان مراد الثاني سنة 845 هجرية. حينها أعلن البابا أوجينيوس الرابع حملة صليبية ضد العثمانيين لطردهم من أوروبا، ولم يستطع مراد الثاني أن يفتح القلعة، لكن استمرت محاولات العثمانيين بعد ذلك لفتح بلجراد. ولكي تدرك قوة وحصانة هذه القلعة، فدعني أخبرك أن جغرافية المدينة هي نفس جغرافية مدينة القسطنطينية، محاصرة بالماء من 3 جهات، وأسوارها المرتفعة كانت أسوارا متعددة وراء بعضها، حتى أن السلطان محمد الفاتح قاهر البيزنطيين وفاتح القسطنطينية عجز أمام تحصيناتها وأصيب إصابات خطيرة. وحين انسحب من أمام أسوارها الضخمة قال: عسى أن يخرج الله من أحفادي من يفتح تلك المدينة على يديه. وبالعودة للسلطان سليمان القانوني الذي أتم تجهيز الجيش وصمم على فتح بلجراد للاعتبارات السياسية والاستراتيجية والدينية، واستطاع بحنكته السياسية الكبيرة أن يحيد القوى الأوروبية من التدخل لإنقاذ بلجراد، مثل دولة البندقية التي كانت تناقش معاهدة تجارية مع العثمانيين، ولم يكن من مصلحتها أن تدخل في حرب ضد العثمانيين لصالح المجر. أما الفاتيكان وملك بولندا فلم يجد المبرر للتدخل لمساندة بلجراد، وحتى الفرنسيين نصحوا الملك المجري بإبرام هدنة مع سليمان القانوني حتى يكسب الوقت. وخرج السلطان العثماني على رأس الجيش، ووضع الوزير الأعظم بيير محمد باشا على رأس القادة، مع الوزير مصطفى باشا وأحمد باشا بجانب خسرو بك. وأصر السلطان سليمان القانوني على أن يكون يوم خروجه بالجيش يوما مشهودا يشهده سفراء الدول الأجنبية في الدولة العثمانية، وكان الهدف القيام بحرب نفسية ضد المجر وحرب نفسية أخرى ضد الأوروبيين حتى يفكروا 1000 مرة قبل مساعدة بلجراد. وتنفيذا للخطة اتجه الوزير أحمد باشا بجزء من الجيش تجاه مدينة شايتس التي تقع شمال بلجراد، وضرب عليها الحصار. وخرج جزء آخر من جيش المسلمين تحت قيادة الصدر الأعظم بيير محمد باشا ناحية بلجراد لتضييق الخناق عليها. وفي الثاني من شعبان سنة 927 هجرية سقطت مدينة شايتس في يد المسلمين، وبأوامر من بيير محمد باشا تخرج مجموعة من الكتائب العثمانية تحت قيادة خسرو بيك، واتجهوا لحصن أزمين القريب من بلجراد، وحاصروا المدينة لتأمين خطوط الإمداد، والتي سقطت بسهولة في يد المسلمين. وبعدها تحرك السلطان سليمان بالجيش في اتجاه مدينة شايتس ومنها إلى بلجراد في قلب أوروبا، ونصب خيمته بالقرب من قلعة أزمين. وبعد وضع خطة الحصار تحرك الصدر الأعظم بيير محمد باشا وقواته وضرب الحصار على المدينة من ناحية الجنوب، وفي نفس الوقت قام الوزير مصطفى باشا بحصار المدينة من الشمال، واتجه أحمد باشا ببقية الجنود لحصار المدينة من الغرب. وأمر السلطان سليمان أن تجهز السفن والمراكب الحربية والتي كانت محمولة مع المؤن، وأمر بإنزالها في نهر الدانوب، واستطاعت السفن أن تنقل المدافع العثمانية لجزيرة قريبة من بلجراد. وشن الجيش العثماني الهجوم، وبدأت المدافع العثمانية بدك الحصون، وعلى مدار 7 أيام متواصلة كان الضرب مستمرا. وتمكنت قوات المدفعية أن تخترق السور الأول للمدينة، فشن المسلمون الهجمات المختلفة على المدينة، لكن تفاجؤوا بأسوار أعلى وأكبر من الأولى، ووجدوا دفاعا مستميتا من حامية المدينة. فأصدر السلطان العثماني الأمر للمدافع بضرب الأسوار مرة ثانية.
وتم حفر خنادق تحت أسوار المدينة، ووضع الجنود الألغام أسفلها لتفجيرها. وعلى مر أسابيع من القصف العنيف، بدأت دفاعات المدينة في الانهيار، ومعها نسفت معنويات القاتلين. ومن ذكاء السلطان سليمان وبراعته العسكرية أنه ضرب بسلاح التفريق بين العدو حين منح الصرب داخل القلعة الأمان مقابل أن يتراجعوا عن القتال. وبالفعل سقطت قلعة بلجراد في 4 من شهر رمضان، لكن استمرت حامية المدينة في الصمود، واستمر المسلمون في تشديد الخناق عليهم، إلى أن فتحت بشكل كامل في 26 من رمضان. وأعلنت حامية المدينة استسلامها للمسلمين، ودخلت الجيوش المسلمة المدينة وبدأوا في استلامها، ولجأ الناس إلى بيوتهم وإلى الكنائس، وسلمت الحامية أسلحتها للمسلمين. وبعدما أعطاهم السلطان الأمان، بدأت الحامية في الخروج من المدينة بكل هدوء وسلام. ومع أول جمعة يدخل السلطان سليمان المدينة ويصلي الجمعة بالمسلمين، وأعلن الأمان للجميع، وأعطى الأوامر أن أي فرد من سكان المدينة يريد أن يذهب لمدن المجر فليذهب، ولن يتعرض له أحد بسوء. ومن يريد أن يقيم في المدينة تحت حكم المسلمين فله الحماية والأمن وحرية العبادة. وأمر السلطان بإعادة إعمار المدينة، وأعطاهم 20,000 أقية ذهب لاستخدامها في الإعمار. ونزل خبر سقوط بلجراد على ملوك أوروبا كالصاعقة، وانتشر معه الرعب والخوف في قلوبهم، وعرفوا أنهم أمام سلطان من طراز فريد. فبعث له ملك روسيا والبندقية وباقي ملوك أوروبا يهنئوه بالفتح ويبعثوا له بالجزية. وكان فتح بلجراد أصلا لمجموعة أحداث درامية ضربت المجر بعد ذلك، أبرزها معركة موهاكس، والتي ستجدها في علامة الآي بالأعلى على اليسار، وموت الملك لويس الثاني، وفتح بودابست عاصمة المجر وضم ترانسلفانيا، وخوف البلدان المجاورة من مواجهة نفس المصير. وازدهرت بلجراد خلال الحكم العثماني الطويل، فتحولت من مجرد قلعة لواحدة من أكبر مدن أوروبا الشرقية، ونشأت خارج القلعة مدينة جديدة ازدهرت ازدهار المدن الإسلامية، وشكلت نموذجا حضاريا متقدما بالنسبة لوسط أوروبا. وظلت بلجراد مدينة إسلامية لعدة قرون، ومن حيث الحركة العلمية فحولها المسلمون لواحدة من أعظم مدن أوروبا حضاريا في الوقت الذي كانت فيه أوروبا تعيش في ظلمات الجهل والتخلف. وكانت هذه الفترة هي العصر الذهبي للدولة العثمانية، وأثبتت قوة الإسلام والمسلمين، فرحمة الله على الخليفة سليمان القانوني وعلى والده سليم القاطع. فلك أن تتخيل كم تعب الفاتحون المسلمون كي يوصلوا لنا الدين بكل سهولة، ولك أن تتخيل كم بذلنا من جهد لكي نوصل لك التاريخ بشكل أسهل. فلا تنسى أن تساهم معنا بالإعجاب والمشاركة، وإن كنت على اليوتيوب فاضغط اشتراك وفعل الجرس لكي تتابع حلقات البش مؤرخ، ونراكم في فتح جديد. السلام عليكم.